السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة. الفيديو ديال اليوم إن شاء الله هو فيديو جد مميز، سنقدم فيه واحد التعاون مع أعز الأصدقاء ديالي في اليوتيوب اللي هما طبخ ليلى وحلويات أسماء، اللي هما طبعا أعضاء في اتحاد اليوتيوبرز المغربيات لفن الطبخ. فكتجمعني بهم واحد الصداقة جميلة جدا، وارتأينا أننا نقدم هذا التعاون هذا باش نعززوا هذه الصداقة هذه. بالنسبة لطبخ ليلى غتقدم لكم بريوش بالكريم باتيسير، وحلويات أسماء غتقدم لكم بريوش مورق. كيف ما كيبانوا في التصاور لذاذ بزاف، كنت كنتمنى أنني نكون معاهم باش نذوق هاد البريوش هذا، ولكن معليش إن شاء الله نتلاقاو في أيام قادمة إن شاء الله. بالنسبة لي أنا غنقدم لكم مسمن شوسون على شكل شوسون بحشوة مالحة، كيجي لذيذ بزاف مورق وهشيش. كنتمنى إن شاء الله يعجبكم الفيديو وتجربوا الوصفة، ونبداو بسم الله. بالنسبة للعجينة ديال المسمن غنحتاجو نصف كيلو من الدقيق الأبيض، 150 غرام من دقيق ديال الفينو أو دقيق السميد الناعم. أنا إن شاء الله هاد المرة هادي غنستعمل الآلة ديال العجن، ولكن اللي بغى يعرف الطريقة ديال العجن بدون استعمال الآلة يعني باليد يرجع للفيديو السابق، نفس الوصفة ولكن استعملت يدي، يعني عجنت باليد. هنايا أضفت واحد نصف ملعقة صغيرة من الخميرة ديال الحلويات البيكنج باودر، وملعقة صغيرة ديال الملح. غنخلط هاد الشي غير باش ما تقصليش الخميرة بالملح، ومن بعد غنضيف الخميرة ديال الخبز اللي هي ملعقة صغيرة، وغنزيد واحد شوية على الملعقة صغيرة لأن الجو بارد شوية هنايا عندنا. غندوب هاد الخميرة هادي بشوية ديال الماء دافي، وغنحرك باش نتأكد بأن هاد الخميرة هادي دابت بحال هاد الطريقة هادي. من بعد غنركب الكاس ديال العجانة في العجانة، وغنبدا بإضافة الماء الدافئ على دفعات حتى كنحصل على واحد العجينة اللي كتكون متماسكة. بغيت أيضا نقول لكم بأن ملي كنكونوا كنعجنوا باليد كنعجنوا العجينة تكون ثقيلة، وكنبداو نضيفوا الماء بشوية بشوية حتى كتخفاف. بالنسبة للعجن بالعجانة من الأحسن أننا نخففوا العجينة من الأول، ونضيفوا الدقيق إلا كانت خفيفة بزاف، لأن العجينة قاصحة ممكن تخسر من العجانة. فكيف ما كتلاحظوا هنايا العجينة في الأول كانت شوية جارية، وضفت لها شوية ديال الدقيق باش نحافظوا على العجانة ديالنا وما تعياش بزاف، ما تعياش وممكن حتى تخسر الا كانت العجينة قاصحة بزاف. هذا هو القوام ديال العجينة اللي بغيناها، تكون مطاطية ولينة. هنايا غنقوم بدهن واحد الصينية أو سطح العمل بشوية ديال الزيت، وغنشكلوا كرات صغيرة. هاد الكمية ديال المقادير غتعطينا من 13 إلى 14 الحبة ديال هاد الشوسون هذا من الحجم المتوسط. ممكن طبعا تكبروهم أو تصغروهم على حسب الرغبة، إلا حنا هاد الحاجات المالحين كنبغيوهم يكونوا شوية كبار ماشي فحال الحاجات الحلوين. فكنشكلو كويرات بحال هاد الشكل هذا، كندهنهم بالزيت النباتي باش ما ينشفوش. كنغطيوهم بالبلاستيك الغذائي وكنخليوهم يرتاحوا ويخمروا تقريبا واحد نصف ساعة إلى ساعة كاملة على حسب برودة أو دفء المطبخ. فهاد الوقت هذا غنقوموا بتجهيز الحشوة. هنايا أنا سوطيت واحد البصلة صغيرة مع شوية ديال الملحة والفلفل الأسود. غنضيف جوج الحبات ديال الطماطم من الحجم الكبير اللي قشرتها وحيدت لها الزريعة ديالها. طبعا كيف ما قلت أنا تبلت البصل بشوية ديال الملح والفلفل الأسود. غنقوم أيضا بإضافة تقريبا واحد نصف كوب من صلصة الطماطم، أو ممكن تضيفوا مركز طماطم إلى عندكم. أنا ما توفرش عندي فأضفت صلصة ديال الطماطم باش تعطي واحد اللون وواحد النكهة ديال الطماطم اللي كتكون مركزة شوية. كنخلطو كنضيفو أيضا شوية ديال الملح والفلفل الأسود باش نتبلو هاد الطماطم هادي، هاد الصلصة ديال الطماطم. أنا بغيت هاد المسمنات هادو يجيو فحال الطعم ديال البيتزا، لذلك عملت الصلصة ديال الطماطم بهاد الطريقة هادي. غنقوم بإضافة شوية ديال البصل الجاف وشوية ديال السبولات أو البصل القصبي الجاف، ممكن تستغناو عليهم وتتبلوا فقط بالريحان
أيضًا أنا أضفت في الأول شوية ديال الزعتر اليابس، نسيت ما قُلتها لكمش. المهم عملت الصلصة ديال الطماطم ديال البيتزا. باش غنورقو هاد المسمنات هادو غنحتاجو طبعًا الزبدة حوالي 100 غرام، تقريبًا واحد 100 غرام ديال الفينو وشوية ديال الزيت النباتي. كندهنو سطح العمل بشوية ديال الزيت النباتي وكنورقو هاد الكرات ديال العجين بحال هاد الشكل هذا، بحال اللي كنعملو مع المسمن العادي. من بعد كندهنو بالزبدة وكنرشو شوية ديال الفينو، كنطلقو العجينة بالزيت فقط، وملي كنبغيو نطويو العجينة كنستعملو الزبدة. كنطويو هاد العجينة هادي على شكل مربع بحال اللي كتشوفو هنايا وكنحتفظو بها كنكررو العملية مع باقي المربعات. ضروري ما نخليو العجينة ترتاح قبل ما نقومو بالعمل بالخطوة الثانية اللي هي هذه. كنضيفو شوية ديال الصلصة ديال الطماطم، ممكن تضيفو الزيتون، ممكن تضيفو الفلفل الأخضر، أي حشوة كتبغيوها في البيتزا. أنا اكتفيت بالصلصة ديال الطماطم وشوية ديال الجبن. كنضغطو على الحافة كنطويو المربع على شكل مثلث، كنضغطوه باش كنثبتو الحواف، نزيدو نطويو هاد الحافة هادي باش نعطيوها الشكل ديال الشوسون. كنضغطو بالأصبع ديالنا باش نتأكدو أن هاد الطية هادي ما غتحلش أثناء الخبز. كنوضعو الشوسون ديالنا في واحد الصينية اللي كنكونو غطيناها بورق الطبخ أو بابي سولفيغيزي، كندهنوها بشوية ديال أصفر د البيض اللي كنضيفو عليه شوية القطرات ديال الخل. كنكونو مسخنين الفران على درجة حرارة 180 إلى 200. كنثقبو هاد الشوسون هذا من الفوق غير باش يلقى الهواء منين يخرج أثناء الخبز. غنزين أنا بعض القطع ديال هاد المسمن هذا ماشي كامل بشوية ديال الزنجلان، كيبقى لكم التزيين كيبقى على حسب الرغبة وعلى حسب الذوق. بعض الحبات غنزيد لهم شوية ديال الزنجلان، والبعض الآخر غنضيف له الفرomاج ولكن ماشي دابا حتى يطيب. الفرomاج هو الجبن. فغندخل هاد المسمنات هادو أو الشوسون للفران اللي قلت سخنته على درجة حرارة 180 إلى 200. كنخليوهم يطيبوا تقريبا 25 دقيقة إلى 30 دقيقة حتى كنحسو بهم طابو كيتحمروا مزيان وكيتنفخوا. هنايا هاد الحبات هادو اللي ما عملتلهمش الزنجلان غنضيف لهم شوية ديال الجبن أو بزاف ديال الجبن على حسب الرغبة. الفرن كنكون طفيتلو كيبقى غير سخون شوية دافي. غنرد هاد المسمنات هادو للفرن غير باش يدوب هاد الفرomاج هذا تقريبا واحد 5 ديال الدقائق. ممكن طبعا تستغناو على هاد الجبن هذا، ولكن أنا بغيت كيف ما قلت نعطيهم واحد الطعم ديال البيتزا. فزدت هاد الفرomاج هذا. هنايا غنردهم من الفران كيف ما قلت لكم واحد 5 ديال الدقائق. طبعا الفران مطفي. كيف ما كتلاحظوا كيدوب الجبن. هنايا غنفتح لكم واحد الحبة ديال هاد الشوسون هذا أو المسمن اللي جهزناه على شكل شوسون. كيف ما كتلاحظوا كيجي مورق فحال الباط فويتي تماما، كيجي لذيذ. كنتمنى إن شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم. ما تنساوش تشاهدوا الفيديوهات ديال الصديقات ديالي، أسماء، حلويات أسماء اللي هي سناء وطبخ ليلى. كنقول لكم شهية طيبة وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.